On attend encore quelques minutes قبل ما يخلطوا الجماعة يزيدوا يخلطوا يتلموا يعني شكون عسلامة هوية مفيدة عسلامة مدام أحلام إيمان تعاود تعطيني الإكران اللي فيه الناس الكل ما خديتوش سي بون هيفا عندك l'écran لحظة واحدة Bon, c'est bon, Imen. Alors 2 minutes et on commence. Inch'Allah. J'ai enregistré la session. Imen, نبارتاجيوه اللين في الجروب لي زيتوينور تاع السيسيون Alors هيفا نبداو. به إيمان نبداو باهي اوكي كان الميكرو مسكر ما نعرفش سمعتني ولا لا اي حتى انا كان الميكرو نتاعي مسكر به
مرحبا بكم الناس الكل في الحصة التكوينية هذه بجديات المشاركة في مشروع توأمة رقمية. نحب أول حاجة نتشكركم على الثقة والمشاركة في مشروع التوأمة الرقمية والمواكبة للحصص الفارطة اللي أمنوها السفراء التوأمة الرقمية. واليوم إن شاء الله باش نعملوا حصة تكوينية حول les ABC pour rejoindre un projet e-twinning، يعني أبجيات المشاركة في مشروع توأمة رقمية. الحصة هذه تأمنها صديقتي هيفا مجدوب سفيرة التوأمة الرقمية عن جهة تونس واحد ومنوبة، وأنا إيمان طقطق مرزوق سفيرة التوأمة الرقمية على جهة صفاقس واحد واثنين، وهذا تحت إشراف مكتب الدعم والمتابعة بالمركز الوطني للتكنولوجيات في التربية. به tout d'abord باش نعطيكم فكرة على البلان d'action، البلان de la formation. Donc احنا on va entamer 6 points. Le premier point هو l'introduction sur le projet e-twinning. Donc باش نعملوا un brainstorming activity باش نحكيو c'est quoi le projet e-twinning et son apport sur l'enseignant et l'élève. Puis باش نتعداو على comment rechercher un projet e-twinning، باش نشوفوا la recherche simple et la recherche multicritère. Puis باش نعطي البارول لصديقتي هيفا باش تفسر لكم comment rechercher un projet à travers le forum partenaire avec un exercice pratique. Puis باش نشوفوا زاده مع هيفا زاده فورماسيون كونتوني، شنو معناتها لا فورماسيون كونتوني في البلاتفورم e-twinning، le professional development هذايا. ومن بعد باش نحلو لكم المجال discussion à travers un outil collaboratif تحطوا فيه تساؤلاتكم، وبالطبيعة مع كما أي حصة تكوينية عنا في الآخر une évaluation، وإن شاء الله prévu نكملوا vers 5h30. Voilà, donc tout d'abord باش نشوفوا أول حاجة c'est quoi un projet e-twinning. donc باش نشوفوا هذايا brainstorming activity. دونك الناس الكل تحاول تاخذ تليفوناتها والا تحل اونجلي جديده في الاورديناتور وتكتب menti.com، بوي فما كود الفوق في الاكران 50 93 85 5. توا صديقتي هيفا تحطوا لكم في الشات بوكس باش كل واحد يعطينا رايه والا يعطينا فكرته سي كوا ان بروجي e-twinning حسب رايه هو. Voilà, je vous attends. دونك تاخذوا التليفونات نتاعكم تحلوا نافيغاتور تكتبوا menti.com، puis vous allez taper le code 50 93 85 5 وفما كيستيون باش تجاوبوا عليها c'est quoi un projet e-twinning حسب رايكم انتوما c'est quoi un projet e-twinning. دونك نستناكم. لو ليان اللي باش تدخلوا بيه هاكا موجود في الشات، والكود زادا كيف تعملوا كوبي كولي موجود في الشات. Voilà, فما توا une réponse, c'est un travail collaboratif. Oui. دونك نزيد نستناكم شويه. دونك تحلوا نافيغاتور في التليفون نتاعكم والا اونجلي جديده وتكتبوا والا اونجلي جديده في الاورديناتور معناتها تكتبوا menti.com، puis vous allez taper le code 50 93 85 5. Voilà, vous pouvez écrire avec n'importe quel langage, langue plutôt, langage في l'informatique. دونك فما شكون حط travail collaboratif، فما شكون حط عمل تشاركي تعاوني. It's about collaboration with peers and colleagues from different countries. معناتها ديما كلمة collaboration موجودة. Un ensemble d'activités, c'est de l'innovation. Oui، حاجة جديدة،
حاجة ما كناش نخدموا بها قبل. فما انفتاح على العالم، كيما نقولوا احنا thinking out of the box. باش تخرج معناتها باش تخدم البروجي ولا باش تخدم مع تلامذتك وتجم حتى خارج القسم مع تلامذة اخرين من برا. سي لا réalisation d'un projet en collaboration qui sera évalué mondialement. Oui, c'est ça. donc هذا هو un projet e-twinning. هو معناتها يرتكز على الكولابوراسيون. فوالا، كي نقولوا كولابوراسيون دونك حاجه جديده، انوفاسيون. كي نقولوا كولابوراسيون يعني entre les enseignants du même projet et entre les élèves اللي هما des membres في البروجي. عندنا le même intérêt donc باش نحاولوا نحققوا l'intérêt هكا d'une manière collaborative. donc activités collaboratives, ce sont des activités collaboratives. oui. donc بالطبيعه هوني عندنا un plan d'action تبعوه، البلانينغ نتاع البروجي. هي اصعب الامور مبادئها. دونك يكفي انه نلقى ان بروجي معناتها يلبي الاحتياجات نتاعي ولا احتياجات تلامذتي. من بعد une fois نفهم انا de quoi il s'agit ou le plan نجم نخدم انا. je peux pratiquer avec mes élèves. voilà, donc pour le moment فما 8 participants seulement في المنتيمتر. نزيدو نستناو 1 minute. Sinon, je peux passer à la question suivante. Alors, quel est son apport sur l'enseignant? كي أنا نخدم هوني un projet e-twinning. donc حسب رايك شنو الإفادة على l'enseignant؟ أنا قبل ما نبدأ un projet e-twinning لازم نعرف الإفادة اللي باش نتحصل عليها عليا أنا كenseignant، puis باش نشوفوا على l'élève. donc نستناكم. مثلا انا كانسينيون معناتها حسنت في مهارات القرن 21. بون هوني نجمت نطبقهم كوم يلفو في القسم نتاعي. كنت قبل نسمع عليهم سمعه ما نلقاش كيفاش نحقق الكولابوراسيون ولا لا كورديناسيون انتر لي بارتنير في نفس البروجي. دونك كي استعملت ان بروجي e-twinning نجمت نحقق البوان هذايا. فما زاده اون اكسبيريونس ثريه برشا. دونك تحاولوا هوني فوالا. دونك فما شكون حاب ابروندر دو نوفيل اوتي دو ترافاي. وي دونك هوني كي انت باش تخدم ان بروجي e-twinning مع دي اوروبيان والا مع حتى توانسه. فما زاده حتى الاردن موجوده في e-twinning، لبنان. دونك انا كي نخدم مع دي زونسينيون اخرين باش نتعلم منهم باش يتعلموا مني. وهوني باش حتى كان انا مانيش معناتها باهي برشا في اليوتيليزاسيون دو لا تكنولوجي. دونك هوني نولي اوبليجي باش نتعلم، اوبليجي باش نتعلم دي زوتي جدد دو ترافاي ويعاونوني مش كان في البروجي حتى في الكور نتاعي انا في القسم. surtout في les activités d'évaluation avec nos élèves, les activités de mise en situation. donc خير من الكيستيون ريبونس. هوني نستعمل مثلا الكاوت، نستعمل المنتيمتر كما توا تشوفوا انتوما قدامكم. هذا سي ان اوتي انا بار اكزومبل انا وهيفا تعلمناه من الاي-twinning، من الفورماسيون كونتوني اللي من بعد هيفا باش تحكي لكم عليها. دونك فما اون اوتر ريبونس. voilà toujours à la page point de vue les nouvelles pédagogies. oui donc فما des nouvelles pédagogies كيما ال project based learning، le travail par projet، كيما ال blended learning، كيما برشا فما تطوير المعرفة. bien sûr هوني معناتها دي فورماسيون قش عليه حضرت فورماسيون عرفت كيفاه. وانا على البوست نتعلم بور مثلا نخصص كل ليلة ساعة ندخل في learning event يدوم par exemple 10 jours. دونك هذايا تو تشوفوها مع صديقتي هيفا. وانا نولي نطور المعرفه نتاعي والا حتى في ان بروجي e-twinning
نتعرف على des pédagogies جدد. Ouverture de ma classe sur le monde réel. Oui, donc هوني باش نخدم en collaboration avec des élèves d'autres classes. Donc هوني باش نعمل زاده des vidéoconférences. Enriching هكا. What does it mean هيفا؟ enrich يعني enrichissant يعني يظهر لي هكا ما فما الاس هي سي. اوكي هاي سي. به اوتو ايفالواسيون. وي هوني باش تقيم مهاراتك، باش تقيم روحك، دونك تولي معناتها تعمل ايفالواسيون روحك انت لمهاراتك انت، اسكو حققت المهاره هذه ولا. تبادل الافكار وتجديدها. فوالا دونك انت عندك افكار مهمه تنجم تعطيها، تعاون غيرك كيف تجددها تحسنها، تبدا عندك فكره لكن ما تعرفش كيفاش باش تطبقها في القسم. بالبروجي ايتوينينغ تلقى روحك لقيت الطريقه كيفاش تطبقها. تغيير طرق التدريس معاش ان كور ماجسترال، دونك فما انتراكتيفيتي مع التلميذ. On vise plus le processus comme les produits à apprendre pour les élèves. Oui. Voilà, donc نستنى شوية ونتعدى الكيستيون اللي بعدها. Je pense c'est bon. Bon, on a 16 participants. Il n'y en a que 10. تبادل الخبرات. Voilà. به. Alors هوني باش نتعدى للكيستيون اللي بعدها. Quel est son apport sur l'élève? Donc باش تحط هوني l'apport de e-twinning, l'apport du projet e-twinning sur l'élève. كي انت تخدم un projet e-twinning بالطبيعه هوني فما برشا منكم حضروا قبل دي فورماسيون مع زملائنا من السفراء التوأمة الرقميه قبل، دونك حكاو على الاي-twinning لايف وعلى الاي-twinning. خذيتوا فكره صغيره مي كوميم حتى احنا تو نزيدوا نوضحوا لكم اكثر شنو هو اي-twinning والبروجي اي-twinning. هوني ان فوا انا دخلت في بروجي اي-twinning مع تلامذتي، شنو لابور اللي يجم يزيدوا للاليف. بون هنا باش نقول لكم بالاكسبيريونس نتاعي وهيفا زاده، دونك لا موتيفاسيون، دونك ils seront très motivés. هوني معناتها حاجه بالحق باش يوليو كل سيونس يقول لك مدام عندنا سيونس، عندنا باش نكملوا البروجي اي-twinning، عندنا سيونس اي-twinning، عندنا فيديو كونفيرونس. ما عرفتش وقتاش باش نكملوا الخدمه اللي بديناها مع لي بارتنير، مثلا الطليان وقتاش باش نكملوا الترافاي اللي بديناه مع لي بارتنير الاخرين. دونك يوليو سي معناتها مغروس فيهم. دونك جوست تحط كلمه هوني باش نتحصلوا على نواج دو مو. لوتونومي وي، الثقه بالنفس. دونك لوتونومي لنا باش يعمل على روحه، باش يكتشف، باش يخدم نوسيون دو جروب، دونك فما بارتاج انتر لي جروب. باش يكون اي هوني معناتها التلميذ باش يعطيك نتيجه ومعناتها باهيه. هوني فما ثقه بالنفس باش تعزز له الثقه بالنفس. تقبل المعلومات. اي هوني معناتها تنجم تقري انت الدرس نتاعك في شكل ان بروجي اي-twinning، دونك هوني فما معناتها تسهيل في توصيل المعلومه. فوالا سورتو كي تستعملوا دي زوتي كيما هكايا، معناتها خير من اللي تقع تسالوا كيستيون ريبونس يرفع صبعه اتسيتيرا. دونك هوني كي هو يجاوب ويلقى الريبونس قدامه في شكل مثلا نواج دو مو، والا دي كيستيون ريبونس كيما الساعه، والا دي بول كيما شفتوا. دونك حاجه موتيفي على الاخر. l'ouverture sur le monde. دونك يكفي تكتب كلمه
باش يعطيك nuage de mots. Voilà, نستنيكم. حاولوا تكتبوا هوني quel est son apport sur l'élève قبل ما نتعداو للديابوزيتيف اللي بعدها معناتها البريزونطاسيون. دونك هوني راهو فما لا موتيفاسيون، فما معناتها لا كورديناسيون entre votre partenaire. surtout la motivation معناتها انا هوني ما شفتهاش في لي مو. نزيد نستناكم شويه سينو نتعداو للبريزونطاسيون. بون انا حبيت هكا انتراكتيفيتي بيني وبينكم. صحيح لي ميكرو عندكم ديزاكتيفي. بعد كيا اللي حاب يكتيفي الميكرو نتاعو ينجم يكليكي على لا عنده ما في المايكروسوفت تيمز ونحطوها بريزونطاتور ونكتيفيو له الميكروفون نتاعو. به apparemment l'apport sur l'enseignant أكثر من l'apport sur l'élève. حاشمين جماعة. Oui, c'est le chef. Alors, نتعداو alors لنا نعمل إشاب للبريزونطاسيون. باش نحط امبريم écran مش نحط plutôt plein écran. Donc, c'est quoi un projet unique? Donc, انتوما ركزتوا برشا على النوسيون de collaboration. أنا نقول لكم un projet unique, c'est un projet purement éducatif qui est basé sur l'innovation pédagogique, la créativité, la communication et la collaboration entre les partenaires du projet, avec bien sûr l'utilisation de la technologie. خاطر انت هوني باش تستعمل une plateforme sécurisée etunique.net وباش تتفاعل مع les partenaires en utilisant la technologie. Donc باش تستعمل des outils Web 2.0, des outils Microsoft, etc. C'est quoi l'apport de eTwinning sur l'enseignant? Donc كما قلتوا بالضبط هوني نزيد نضيف انه معناتها changer les habitudes d'enseignement, la dynamique dans la classe. Donc كما قلتوا nouvelle pédagogie، تجديد المعرفة، تجديد الخبرات، كما قلتوا انتم تبادل الافكار، échanger, travailler avec un ou plusieurs enseignants d'un autre pays. Intégrer naturellement l'utilisation raisonnée des TIS selon les moyens disponibles. Donner à la langue son rôle d'outil de communication. Donc, on équipe une vidéoconférence dans un projet eTwinning. Donc, là, la plupart, bon, selon les partenaires, mais on est l'anglais. Donc, on est l'utilisation de la langue. Le français, j'aime des vidéoconférences en français selon les partenaires, les pays, des partenaires. Ouvrir la classe sur d'autres pays. Donc, on est surtout que je un travail collaboratif, ou je par poste, ou je une vidéoconférence. Développer la dimension transversale et interdisciplinaire de son enseignement. هوني باش تخدم en collaboration avec d'autres enseignants de différentes disciplines qui ont un projet eTwinning باش معناتها les enseignants de la même discipline. Donc نجم تخدم avec enseignant d'histoire, enseignant de langue ou un enseignant d'informatique. Donc pourquoi pas باش تتعاونوا مع بعضكم في projet فيه un objectif معين. Donc هوني باش تستحق l'enseignant d'histoire, l'histoire باش يستحق l'enseignant d'informatique وبالطبيعة هوني نجم نخدم avec un enseignant de français ou d'anglais. Ouvrir sa classe sur le reste de l'établissement. Et là pour l'élève هوني قلتوا الثقة في النفس, donc se sentir impliqué, être acteur, actrice,
montrer ses talents et compétences en dehors de la discipline enseignée. هوني كي باش نعمل des vidéoconférences ولا كي باش يكتب un article ولا un document collaboratif en utilisant le Google Docs, utiliser les langues en situation réelle de communication. برشا حطوا l'autonomie, donc développer l'autonomie et travailler en équipe. وبالطبيعة هوني on va développer les compétences 10 chez l'élève. هذا بالنسبة لابور. بالنسبة للبروجي ايتونيك، دونك كي نقولوا ان بروجي ايتونيك دونك فيه 6 بوان. اول حاجه لو بروجي عنده ان تيتر، جوست باش نوريكم هذايا ومن بعد باش نعطيكم ان اكزامبل. لو بروجي عنده ان تيتر كيما بار اكزامبل هذايا هكا ان بروجي اسمه I am in love with the green earth. كل بروجي عنده دي اوبجيكتيف، une description générale يعني معناتها على شنو يحكي البروجي. فما حاجه تري امبورطونت هي لا بروسيدور دو ترافاي، باش انا اذا كان عجبني لو بروجي نشوف البروسيدور دو ترافاي كيفاش باش نخدم فيه. فما ديزاكتيفيتي باراليل يتخدموا فرد وقت، وفما ديزاكتيفيتي كولابوراتيف مع بعضنا. لونغ ترانش داج اي ماتير، دونك هوني باش نشوف بأما لغه نجم نخدموا البروجي. إذا كان أنا enseignant de français donc نجم نخدم كان en français. إذا كان أنا enseignant d'anglais نحب des projets en anglais واللي هما موجودين بكثرة في الإتويني. وشنو هما لي ماتير دونك إذا كان أنا بروف d'informatique دونك اسكو فماشي ان بروجي نجم نوظف فيه معناتها لو كوريكولوم نتاعي البروغرام اوفيسيال في بارتي منه، خاطر تعرفوا ان بروجي ايتونيك باش نخدم انا ان بروجي سولون لو كوريكولوم اللي عندي. اذا كان حاجه اخرى تولي تنجم تخدموا في كلوب ولا تولي ليبر هكاكا. ريزولتا اتوندو دونك شنو هي الريزولتا اللي نحب نوصل لها بعد ما نخدم ان بروجي ايتونيك. بالطبيعه بعد ما نخدم انا ان بروجي ايتونيك دونك عندي لابيل دو كاليتي ناسيونال وبي لابيل دو كاليتي اوروبيان، بعد نجم نشارك في دي بري ناسيونال دي بري اوروبيان ايتترا. باهي جوست هوني باش نعطيكم ايدي صغرونا، نوريكم مثلا اكزامبل دو بروجي. دونك هذه البلاتفورم eTwinning.net. دونك باش نرجع لإتوينينغ لايف، باش نمشي لمي بروجي وباش نعطيكم ان اكزامبل دو بروجي. فوالا مثلا البروجي هذايا دونك bon اسمه I am in love with the green earth. Il est inscrit le 11/8/2018. Il est fermé comme maintenant. Donc à propos du projet عندك هوني description، عندك les objectifs، procédure de travail et résultat attendu. شكون اللي يحطهم هذوما؟ بالطبيعة عندك اللونغ زاد على اليسار، ترانش داج، لي ماتيير اللي يجموا يخدموا معناتها يجم يلموا البروجي، دي بري. بون هوني البروجي il a eu le prix européen et les labels nationaux et européens. وهذا شكون يحطوا معناتها معناتها البروسيدور دو ترافاي والديسكريبسيون. دونك لي فونداتور دو بروجي. هوني عندك لي ممبر فوالا. وإن فوا معناتها دونك احنا تو نشوفوا كومون رجواندر ان بروجي ايتوينيك. جوست حبيت نعطيكم لمحه معناتها كيفاش تشوف انت كيفاش تشوفوا البروجي ايتوينيك في البلاتفورم eTwinning.net. نرجع للتوتوريال فوالا. به توا كومون ريشيرشي ان بروجي ايتوينيك. دونك عندنا 3 ميثود. ميثود نيميرو 1 هي لا ريشيرش سامبل اللي هي نمشي للبروجي بوي ريشيرشي كيما هكايا. لأن في eTwinning Live كما قلت لكم البارتي eTwinning Live مقسومة sur 2. Donc la première partie déjà vue par nos chers enseignants اللي عملوا فورماسيون قبلنا، عملوا دي فورماسيون على eTwinning Live. والبارتي الثانية هي تخص لا بارتي بروجي فورم بارتنير اي فورماسيون كونتوني. بالنسبة للبروجي دونك باش نكليكي أنا على بروجي باش يقول لي trouver des projets. دونك ما نعرفش انا بار اكزومبل نحط انا ان بروجي
sur Scratch. Je code sur Scratch, c'est un langage de programmation. Puis, نعمل rechercher باش يعطيني plusieurs projets sur Scratch. برشا. Scratch, c'est un langage de programmation. نستعملوه بالنسبة للسيتيام ويتيام نوفيام في الديسيبلين انفورماتيك. دونك أنا خديت حسب الديسيبلين تاعي. أنا بروف دانفورماتيك باش نلوج على دي بروجي selon curriculum اللي عندي. دونك أنا نقري Scratch, c'est un langage de codage باش نلوج على دي بروجي فيهم كلمة سكراتش ولا يخدموا بالسكراتش. به هونية سي اون ريشيرش سامبل هي كيما هكايا، هذه تسمى ريشيرش سامبل. انا هوني في الريشيرش هذه سامبل تحصلت على 476 معناتها ريزولتا. الوغ لنا جو بو نرجع هوني جو بو موديفيي لا ريشيرش par une recherche multicritère. شنو معناتها؟ معناتها أنا عندي هوني نجم نلوج les projets par matière, par langue, par tranche d'âge, par matière professionnelle. bon هوني عندهم هكا معناتها بون خاطر هو مش كان تونس معناتها سي اوروبا ومعناتها مختلف شويه السيستم ادوكاتيف نتاعهم علينا. دونك عندهم دي ماتيير بروفيسيونيل حقيقه انا نعرفهمش برشا. بون فما هوني لاغ اي عندك لنا بون هوني ترونش داج 2A معناتها. بي تكليكي على ريشيرشي. الوغ باش نجي هوني باش نجربوها هي بزوان دون ريشيرش ملتي كريتير. شفتوها كيف دخلت على بروجي ما نمشيش نعمل ريشيرشي كتبت سكراتش باش نعمل بزوان دون ريشيرش ملتي كريتير. سامحوني نطلع شويه لان كتبت سكراتش. الوغ باش نلوج على مثلا انفورماتيك ولا نجم نحطها كلها هنا نوج على اللونغ خاطر يجم يكونش كان انفورماتيك يجم يكونوا خاطر في السيستم اوروبيان راهو مش كان معناتها مش كان الانفورماتيك يقريو سكراتش. دونك حتى البروفيت المات يقريو سكراتش حتى البروفيت التكنولوجيا يقريو سكراتش. دونك حطيت ماتيير بروفيسيونيل تو لونغ سي انجلش انسكري دوبوي. دونك كوني نجم انا نلوج على بروجي من وقتاش اللي انسكري حبو جديد بار اكزومبل. دونك تو باش بور لو مومون باش نخليها هكايا فارغه. ترونش داج مثلا انا نقري في كوليج دونك ترونش داج نتاعي من 12 ولا من 13 حتى ل 15. سامحوني باش نبدلها من 13 حتى ل 15 لنا باش تشوف لي بروجي اللي عند بارتناريا ايتوينينغ بلس معناتها دي بروجي اللي فيهم دي بارتنير من ايتوينينغ بلس. كي نقولوا ايتوينينغ بلس يعني اللي ما هماش منخرطين في الاتحاد الاوروبي كيما تونس كيما اردن كيما اذربيجان كيما البانيا نعرفش كيما لبنان. فوالا هوني لي بروجي اللي تحصلوا على ان لابيل دو كاليتي ناسيونال. شو معناتها ان لابيل دو كاليتي ناسيونال؟ هوني البروجي اللي تخدم فيه انت مع تلامذتك بعد ما تكمل سي البروجي وفينا معناتها في ماي ولا في جوان. دونك لو معناتها مكتب المتابعه في المركز الوطني للتكنولوجيات في التربيه يعطينا بوغ معناتها وقت معين بوغ ان موا ولا ان موا دمي فما ان فورمولير باش نعمروه باش نحطوا فيه الخدمه نتاعنا لي ليان وباش نريديجيو معناتها الخدمه نتاعنا selon les critères d'obtention d'un label de qualité. دونك هذوما ان شاء الله بعد فما فيهم دي فورماسيون عملنا ديجا قبل فيهم برشا دي فورماسيون معناتها اسكو البروجي نتاعك حقق لينوفاسيون حقق الكولابوراسيون فماشي كورديناسيون اسكو vous avez utilisé معناتها معناتها تكنولوجي لي زوتي تكنولوجي. الور هوني باش تحط لي ليان باش تبرهن خدمتك. من بعد اذا كان حقق معناتها المهارات هذوما البروجي نتاعك تتحصل على لابيل دو كاليتي ناسيونال سي سو فورم دو سيرتيفيكا. بوي اذا كان معناتها اوبتوني ان لابيل دو كاليتي اوروبيان. شنو معناتها ان بروجي اوبتوني ان لابيل دو كاليتي اوروبيان؟ يعني اذا كان معناتها فيه على الاقل 3 لابيل دو كاليتي ناسيونال من 3 دول مختلفه.
دونك هوني اوتوماتيكمون ياخذ لو لابيل دو كاليتي اوروبيان وبالطبيعه سولون معناتها فما زاده فما نوت معناتها سولون النوت اللي خديتها انت في اللابيل دو كاليتي ناسيونال وزاده ان بروجي ا اوبتوني ان بري كنقولوا بري يعني بري اوروبيان خاطر البري ناسيونال ما تقيدش لنا في البلاتفورم بري اوروبيان معناتها selon des catégories, فما des prix européens ولا des prix européens selon des catégories spéciaux. Donc هذيا من بعد معناتها اخر مرحله هذيا باش تجي في وقتها ان شاء الله وقت اللي نكملوا لو بروجي وتحصل على لي ديفيرون لابيل اللي حكيت عليهم توا. بولو مومون مش نخلي حتى حاجه هذا فيه نخليهم هكايا. دونك انا جوست نحب ان بروجي سكراتش de langue English ou de 13 à 15 شفتوا الساعة la recherche كانت 473 توا ولات ل 9 دونك هذوما لي بروجي اللي يحكيوا على سكراتش وبالانجلي. مثلا انا توا معناتها باش نشارك في بروجي دونك نجم نحط هوني الدات خاطر ماذا بينا البروجي اللي باش تشارك فيه يكون اوفير مش خاطر 2019 اون برانسيب باش يلقاه هوني باش تلقاها مسكر. دونك هوني تنجم تحط انسكري دوبوي قداه. فوالا هذه شفنا دو ميثود لا ريشيرش سامبل ولا ريشيرش ملتي كريتير. كنقولوا ملتي كريتير يعني باش تلوج سولون لي ماتيير لونغ ترونش داج ماتيير بروفيسيونيل وزاده هوني سولون عنده شي بري ناسيونال عنده شي بليتو بري اوروبيان بروجي عنده شي لابيل دو كاليتي اوروبيان. واذا كان يبدا بروجي جديد دونك ما يكونش عنده دي بري معناتها سي سكر البروجي كي يبدا عنده لابيل ناسيونال اوروبيان دونك سي بون معناتها هيك. علاش انا ما كوشيتهمش لنا خاطر انا باش نبدا في بروجي. Voilà, il y a la deuxième méthode. Donc, توا باش نتعداو la troisième méthode, هي le forum partenaire, démonstration directe avec un exercice pratique avec ma collègue Haïfa. Donc, je vais arrêter le partage pour céder la parole à Haïfa. Haïfa. Ok, j'espère اللي ما طولنيش عليكم. Donc, je fais le partage de mon écran. حكيت لكم ايمان كيفاش نلوجوا على بروجي. en fait يعني من المستحسن اذا كان انا مازلت كي بديت في ايتوينينغ ندخل شريك في بروجي خير من اللي اني انا نعمل مون بروبر بروجي معناتها باش نتعلم. دونك باش نتعلم خير يلزمني ندخل من المستحسن انه ندخل انا في بروجي ومن بعد بعد ما نتعلم وقتها نعمل لو بروجي نتاعي على خاطر سي با ايفيدون انك انت tu peux gérer انك تكون لو فونداتور دان بروجي وانك معناتها tu fais toutes les activités et toutes les tâches d'un fondateur et d'un participant dans ce projet. Donc il vaut mieux واحد يتعلم في بروجي قبل يدخل un partenaire معناتها مش un fondateur ومن بعد ما يتعلم وياخد فكره وياخد ان لابيل دو كاليتي بعد ما فيها باس ينجم يعمل لو بروجي نتاعو. دونك كيما قلت لكم ايمان انا تو باش نوريكم كيفاش لوتر ميثود باش نلقى ان بروجي كي معناتها كي مو كونفيان انا والماتير نتاعي ولاج لا ترونش داج دو مي زيليف ولا شنو اللي معناتها اللي نخدم عليه انا بالضبط في العام هذاك. دونك وين باش نمشي لهنا اوني سور ايتوينينغ لايف. نتصور الكلكم معناتها لا بلوبار على الاقل شاركوا في دوتر فورماسيون اللي قبلنا شافوا في ايتوينينغ لايف كيفاش نعملوا معناتها نوتر بيوغرافي كيفاش نحضروا البروفيل نتاعنا مليح كيفاش نزيدوا دي كونتاكت معناتها دي بيرسون على قد ما يبدا عندنا دي كونتاكت على قد ما يكونوا عندنا دوت معناتها دي اوبورتونيتي باش نتعلموا. دونك هذايا فيما يخص لي فورماسيون بريسيدونت اللي بديناهم السنه. دونك هذايا سي لا سويت des formations de la formation précédente sur eTwinning Live 1. Donc احنا توا eTwinning Live 2 نتعلموا كيفاش باش نشوفوا ان بروجي وكيف نعملوا ان بروجي ولا ندخلوا في ان بروجي
de manière différente وكيفاش نعملوا la formation continue. Donc la troisième méthode ما نطولش عليكم هي le forum partenaire ولا les forums partenaires. ريتوني وين مشيت لهنا الفوق. Je sais pas si mon écran est partagé. إيمان نجمش تقول لي partager ولا لا l'écran. Oui, oui, partagez. D'accord. Ben, هذا le forum partenaire ولا les forums partenaires كيف ما تراو لهنا قداش فما من فورم فما فورم student teachers راني نثبت لونغ شنو هي لا لونغ اللي حطيتها لو فرونسي دونك student teachers e-twinning projects العمر لهنا نثبتوا مليح لا كاتيجوري داج ريتوهم لهنا كيما نقولوا كيفاش لي كاتيجوري معناتها دي فورم كيفاش هما كلاسيفي هذوما لي فورم student teachers المواضيع اللي تتعلق بليزيليف ولي زونسينيون المواضيع اللي تتعلق بإتوينينغ بروجيكتس اللي العمر نتاع التلامذه فيهم يكون من 4 سنين ل 11 سنه نلقاوهم كلهم في الفوروم هذايا تشوفوا لهنا فما دي فيل دو ديسكوسيون وقداش من ميساج لو ميساج تلقى تحته لو فيل دو ديسكوسيون تلقى تحته دي ميساج هما لي ريبونس والا معناتها تحط انت ان فيل دو ديسكوسيون تبدا كي باش تبوستي ان ميساج تنراو من بعد كيفاش ومن بعد تلقى تحتك الفيل دو ديسكوسيون تلقى دي ميساج علاش لهنا تلقاو عدد اصغر ولهنا العدد اكبر على خاطر هذوما دي ريبونس على لي فيل دو ديسكوسيون هذوما دونك نراو زاد كيف لا كاتيجوري داج نتاع الفوروم هذايا هي 12 15 لا كاتيجوري داج هي لهنا 16 19 مثلا انا نقري في الليسي اكثر فوروم باش نتوجه له هو هذايا e-twinning project 16 19 هذايا خاطر هذوما معناتها يناسبوا الكاتيجوري داج نتاع تلامذتي دونك انا باش نلقى اكثر معناتها تعاون مع الاساتذه هذوما كي انا نحب نشارك في دي بروجي ولا نسال على حاجات لهنا e-twinning projects in general c'est plus général هذايا ولهنا e-twinning plus لهنا فما دي زونسينيون مثلا ما يحبوش يشاركوا مع جماعه e-twinning plus ولا جماعه e-twinning plus ما يحبوش يشاركوا مع الاخرين يحبوا كان جماعه دول e-twinning plus هما اللي يعملوا معهم دي بروجي والا هما اللي يلقاو معهم دي بارتناريا دونك تلقى لهنا كلشي لي ممبر اللي لي زيتوينور اللي في البروفيل نتاعهم يرجعوا من الاول يقولوا احنا اون نو فوا با دانكونفينيون باش نشاركوا في دي بروجي e-twinning plus كي تلقاه هو من الاي-توينينغ مثلا من الكوميونيتي اوروبيين كما كانت تفسر ايمان فما دي زيتوينور مثلا في فرنسا يجي هذاك الاي-توينور في فرنسا كي عمر لو بروفيل نتاعو فما ايكون يكوشيها يقولوا له اسكو تو فو بارتيسيبي ا دي بروجي e-twinning plus او با كي هو يحط هذيك يولي لهنا ينجم يقرا لي ميساج اللي موجودين في الفوروم هذايا داكوغ دونك هذايا لو فوروم كان نتاع دول e-twinning plus والا لي بارتنير اللي هما يقبلوا انهم يخدموا مع دي بارتنير اخرين من الاي-twinning plus كيف ما نحن هذوما احنا دونك هذوما ما عندناش بهم علاقه Erasmus plus partnerships هذوما لي بروجي Erasmus plus مازلنا احنا ما ولاتش عندنا شراكه معاهم معناتها في لي بروجي دونك هذايا من برا شنو معناتها لو فورم بارتنير توا كيفاش انا نحب نلقى ان بروجي معناتها في لو فورم دي بارتنير دونك كيما فسرت ايمان بزوج طرق يعني الطريقه ريشيرش معناتها لهنا باغ ان مو كلي وكهو مثلا انا لهنا باش نكتب شنو باش نكتب entrepreneurship مثلا الكلمه هذايا سي ان مو كلي حطيت لو مو كلي نتاعي اي جو لونس ما ريشيرش اون فا فوار ما حطيتش تويك انا سبيسيفيكمون شنو هو لو فوروم اللي باش نلوج فيه دونك باش يخرجوا لي برشا دي ريزولتا اعذروا لي هنايا فما e-twinning projects لهنا الكاتيجوري داج من 16 19 في الفوروم هذايا فما الميساج هذايا مثلا في الفوروم الثاني e-twinning project اللي فيهم 12 15 فما ان اوتر ميساج اللي فيه لو مو كلي entrepreneurship هنا e-twinning projects لو ميم معناتها كقبيله اما هو ماهوش مش نفس لو فيل دو ديسكوسيون كيف هوني ان اوتر فيل دو ديسكوسيون دونك هو هذا مثلا انا باش نحل خليوني نشوفوا انا شنو ودونك هوني كي نهبط اللوطه بالكل ريتوهم هذوما الكلهم فما 9 باج فيهم دي ريزولتا دو بروجي والا دو فيل دو ديسكوسيون ولا دو ميساج معناتها يا اما فيل دو ديسكوسيون
والا ميساج اللي فيهم لو مو كلي انتربرونور. دونك هذايا لو ريزولتا نتاع الريشيرش نتاعنا. لو ريزولتا هو 84 ميساج. معناتها انت بشويه بشويه تفركس توسع بالك تشوف شنو هو لو ميساج. لهنا ريتوهم هذه ري هذه الار او هنا هذه معناتها سي اون ريبونس ان فيل دو ديسكسيون. اللي ما فيهش غو هو سي لو ميساج. مثلا لهنا ها ما فيهش غو هذه. شنو الفرق بينها وبين هذه؟ الفرق هو انه هذه لا بيرسون هذه ماريانا فيلار هي الا بوبليي ce fil de discussion. هي اللي بدات بالفيل دو ديسكسيون قالت looking partners for e-twinning project lessons of entrepreneurship and solidarity. قاعدة تفركس في des partenaires pour des leçons sur l'entrepreneuriat et la solidarité. هي حطت المساج هذا. خلينا نشوفوا elle a eu 6 réponses. Vous voyez لهنا قداش elle a eu une réponse. Donc خلينا ندخلوا احنا نشوفوا par curiosité. Donc, vous voyez, ريتوها هذايا son message. This project is targeted for students. هيك تحط لنا معلومات جينيرال على البروجي هذايا نتاعها، تحط لنا شنو هما لي زوبجيكتيف، وتحط لنا شنو هما لي زاكتيفيتي اللي تحاجتها بهم في العام هذاك. واذا كان انت تقولك اذا كان انت انتريسي تنجم تشارك معنا في البروجي. و vous voyez لهنا قداش combien elle a eu de réponses. كما قلنا elle a eu 6 réponses. انت هنايا اذا كان انت انتريسي وتحب تشارك في البروجي هذايا، ولا اذا كان انت قريت الميساج وما فهمتش مليح دو كوا il s'agit وتحب تزيد تستفسر باغ اكزومبل، ولا تحب تقول لها راك انت باش تشارك، وين باش تقول لها؟ باش تجي هنايا et vous allez écrire votre message. مثلا I'm interested to join your project. مثلا can you send me more details. تنجمش تبعث لي اكثر دي ديتاي. جو سوي انتريسي. تنجمش تزيد تبعث لي اكثر دي ديتاي سور لو بروجي اي فو كليكي سور انفويي. انا مانيش باش نمشي جوسكو بو معناتها دو سيت روكيت، على خاطر عندنا كريديبيليتي. وقت اللي نقول لها انا I'm interested to join your project يلزمني نكون ملتزمه معناتها. وانا جوست معناتها باش نوريكم انتم كيفاش باش تشاركوا معناتها في كيفاش باش تجاوبوا على ان ميساج. كومون vous répondez à un message ولا à une publication. دونك في الاخر بالكل اذا كان انتم قررتوا انكم باش تبعثوا الميساج نتاعكم vous cliquez sur envoyer. Sinon il y a d'autres méthodes. مثلا نطلع لفوق لهناش نشوف نلقاو répondre à cette publication. ريتوها سايي انا سايي نحب نشارك، مش لازم نهبط اللوطه بالكل، نمشي répondre à cette publication يهبطني وين كنت انا قبيله ونجم نبعث الميساج نتاعي كما وريتكم من الاول. اذا كان انت بعثت الميساج نتاعك وتحب تقعد تتبع في الفيل دو ديسكسيون شنو يصير فيه، دونك تو كليك سور سابوني، وهكاك كل ما واحد يجاوب يجيك انت اون نوتيفيكاسيون يقول لك راهو فما حد جاوب على الميساج هذاك. تجيك نوتيفيكاسيون لهنا تراو في الاكران تاعي، تجي النوتيفيكاسيون هذيك يقولوا لك راهو فما يا كالكان كي ا ريبوندو ا سو ميساج. نجم بعد تمشي تثبت شنو الميساج اللي يجاوبوا عليه. داكور. هذا en ce qui concerne la recherche dans un forum. باهي نقولوا انت توا انت tu vas lancer ta propre requête ولا انت ton propre message وباش تمشي تحطه على e-twinning plus. انت تويكا باش تحط لهم اللي انت عندك ان بروجي، والا انت قلنا احنا في المرحله هذه بور لي ديبيوتون معناتها مازالوا كيبداو، من المستحسن انه يكون بارتنير في بروجي، ما يلانسيش هو وحده لو بروجي نتاعو، يستنى شويه ويتعلم ومن بعد يلانسي لو بروجي. في المرحله هذه باش يدخل ان بارتنير. دونك انت ما تعرفش مع شكون باش تدخل، فما برشا دي ميساج وانت تحب تدخل في بروجي. شنو نعمل باغ اكزومبل انا لهنا باش نقول لهم راني انا جو سويز اون ايتوينوز، اون نوفيل ايتوينوز، وقاعده نتعلم في ايتوينينغ ونحب ندخل دون ان نوفو بروجي، ونقول لهم على شنو هو لو بروجي هذا. مثلا انا نقري اونجلي، نحب نقول لهم نقري في اللونجلي، مثلا نقري على ستوري تيلينغ، على السرد ولا فن الحكايه مثلا. نجي نقول لهم انا لهنا في نجي نحط لهنا اجوتي ان نوفو ميساج
مع العلم أنا جي بريسيزي أنه لو فوروم هذاك هو لو فوروم، نعاود نرجع لو فوروم ايتوينينغ بلوس. نزيد نعاود نرجع باش نعاودو معناتها بوغ اتر سور ندخل للفوروم هذا ايتوينينغ بلوس، ولا زاد نجم ندخل للفوروم اللي فيه الكاتيجوري داج نتاع تلاميذتي، ولا زاد نجم ندخل اللي فيه الفوروم هذايا اللي فيه students and teachers. يعني مش كان ايتوينينغ بلوس، يعني انت تحط الكيستيون نتاعك ولا الميساج نتاعك في الكاتيجوري حسب نوع الميساج اللي باش تهبطوا. اوكي دونك زاد كيف ايتوينينغ بروجيكت جنرال، انا تو بروجيكت جنرال خلينا في الجنرال. دونك جو في اجوتي ان نوفو ميساج تيتر نقولوا partnership partenariat partner voilà partenariat باش هكاك. توا انا شفتوني كتبتها avec de langue مثلا اللي باش يعمل بالفرنسي باش تطلع لهم لو مو كلي هذاك خاطر il va permettre اللي بالفرنسي باش تطلع و il va permettre اللي بالانجلي زاد كيف باش يطلع. ولهنا باش نحط لهم انا لو ميساج hello I'm interested to join باش نلتحق a project about storytelling for students, pour les élèves aged اللي عمرهم 16-19 ans مثلا اللي هما في الليسي. Please reply مثلا جاوبوني على الميساج reply to my message. اوكي وانا توا لنا سوجي ها هو شنو نحطو المو كلي partnership هذوما اللي باش يخرجوا لنا لي مو كلي partenariat storytelling English مثلا انا anglais et vous choisissez bien sûr انتم les termes اللي vous considérez اللي هذوك ينجموا يكونوا ان مو كلي للريشيرش اللي باش يعملها حد باش يلقاكم كيفاش ينجم يلقاكم اترافير سي مو كلي لا. اي لا بروشين ايتاب دونك انا لهنا اجوتي لي ميتادوني دو لا بوبليكاسيون هذوما لي لونغ اللي باش يكون فيهم لو بروجي. مالوغوزمون مازال العربي ما فماش ان شاء الله على قريب على خاطر البلدان العربيه دخلوا 3 دول دونك il y a un besoin. لهنا شنو مثلا نحط لي ماتيير مثلا لي ماتيير نحط انا ميديا لونغ étrangère نحط éducation aux médias مثلا et on choisit مثلا ما نعرفش انا باش نزيد تياتر باش نزيد sujet bon voilier interdisciplinaire et enregistré. Ça y est, le message a été enregistré. Donc, est-ce que c'est clair jusque-là? خليني نزيد نشوف أنا حتى يخرج الميساج نتاعي. C'est bon, خرج الميساج. باش نلوج أنا لهنا rechercher توا أنا ça y est, j'ai posté le message. جيتوه أهو partnership ولا partenariat. Donc, j'ai cliqué. يخرج لهم الميساج نتاعي ولهنا vous pouvez répondre. به هذايا فيما يخص لا ريشيرش كيفاش نحطوا احنا ان ميساج وكيفاش نجاوبوا على ان ميساج تاع ان بروجي في الفوروم بارتنير. يعني انا جو فو rejoindre un projet كيفاش نمشي نفركس ان بروجي وكيفاش نحط ان ميساج pour participer à un projet. نعاود نرجع لهنا دونك كوني مثلا نمشي للفوروم هذا باش نعاود نرجع جوست باش نشوف نحط انا في ايتوينينغ بلس نحط انا ستوري تيلينغ. انا تو نحب نلقى ان بروجي سور لو ستوري تيلينغ. جو كليك تيلينغ ستوريز ها هو خرج لنا هذا مثلا. نشوف انا كان عجبني لو بروجي نتاعو نجاوبو ونقول له نحب نلتحق. اوكي ستادينغ بايو
biodiversity close to the house by taking pictures is fun. But what if we could exchange these pictures with students from another part of Europe? Pour les élèves âgés de 11 ans à 15 ans, French schools are willing to get involved in a project of biodiversity and contact me if you are interested in building together such a project. يعني هو مازال البروجي نتاعو ماهوش حاضر ويحب شكون يمشي ينطلق معاه في البروجي هذا ويعملوا البروجي معاهم مع بعضهم اون كومان ويدخل معاه بارتنير. دونك هنا مثلا اذا كان انتم لو سوجي هذا سا فوز انتريس نجموا تجاوبوه وينجم بعد هو لي كونتاكت خلي لكم لهنا انتوما تخليوا لي كونتاكت نتاعكم فين ينجم il vous contacte if yes you can contact مثلا ها هذايا اللي جاوب خلي له ولا اللي جاوبته خليت له الايميل نتاعها ولا الايميل نتاعو معناتها في الميساج دونك باش هو ينجم يكونتاكتيكم وتدخلوا مع بعضكم في شراكه نتاع دي بروجي داكوغ دونك انا يظهر لي لهنا جاوبت على البارتي نتاع لو فوروم بارتنير ونتعداو مع بعضنا للبارتي براتيك. دونك خليوني نشوف دونك عندنا دو بوتي زيكزارسيس يلا كل واحد منكم حاضرين ساعه ولا اللي خلينا نشوف حاضرين ولا مش حاضرين حاضرين دونك اذا كانكم حاضرين تحطوا مع بعضنا نحطوا لا ريشيرش نتاع في اي توينينغ لايف تدخلوا تعملوا لوجين لاي توينينغ لايف نسهل لكم انا فيسا je vais prendre نعمل كوبي بيست للهنا وتعملوا لوجين. خليني نشوف لهنا هذا الاكزرسيس براتيك اللي باش نشوف فيه انتوما اسكو vous maîtrisez la recherche ولا vous ne maîtrisez pas la recherche. دونك انا حطيت لكم في الشات حطيت ان لين اللين هذاك تدخلوا عليه وبعد تمشيوا للفورم بارتنير وهو الكونسين شنو باش نقول لكم trouver dans le forum partenaire eTwinning Plus là où les personnes qui ont partagé ou répondu à un message à partir du mot-clé pen pals. هيك الكلمة مكتوبة عندكم pen pals وأنا تنجي نزيد نكتبها لكم كيكا نكتبها لكم في الشات باش ما تعاودوش باش ما تكتبوها صحيحة وتطلع لكم لا ريشيرش اللي حاجتي بها. هذه الكلمة هي mot-clé نعاودها pen pals. دونك كانت نجموا تكتبوا لنا في الشات اذا كان انتم حاضرين يعني باش تدخلوا الاي توينينغ لايف. حاضرين احنا هوني حابين نعملوا اكزرسيس براتيك باش معناتها اون ميتريز لو فورم بارتنير. Ok, très bien. Je vois que des personnes قاعدين يكتبوا حياة ابتسام هيام. هو الواحد كيف ما يتدربش يعني كيف ما يحطش الحاجة en pratique راهو معناتها من بعد يلقى شوية صعوبة ومعناتها باش يعرف على الأقل أنه فهم ولا ما فهمش وما يوحلش من بعد. نحبوكم الكلكم تعملوا دي بروجي ونحبوكم الكلكم تاخذوا دي لابيل دو كاليتي واحنا اون لا بور فوز اسيستي ونعاونوكم ومعناتها مش نعاونوكم كان توا في لي فورماسيون حتى وقت اللي تعملوا معناتها تدخلوا في دي بروجي وتلقاو اي ديفيكولتي vous pouvez vous adresser les ambassadeurs يعاونوكم باش معناتها تاخذوا لي لابيل دو كاليتي نتاعكم في الاخر وتفرحوا تلامذتكم وتفرحوا معناتها وتفرحوا انتم زاد. يوزر نيم يوزر نيم هذوما الناس اللي هما انسكري في ايتوينينغ. ابتسام انت دخلت في ايتوينينغ شاركت في ايتوينينغ؟ وي دونك هو يطلب منك لو نون دوتيليزاتور نتاعك كي انت معناتها انت انسكريت معناتها خديت المود باس نتاعك والنون دوتيليزاتور باش تستعملهم باش تدخل للبلاتفورم ايتوينينغ باش تعمل بهم لوجين نتاعك باش تدخل. دونك كيفاش vous connectez معناتها باش تولي عندك ان كونت نورمالمون.
هكا لقيتوها دونك نعاود نرجع لكم trouver dans le forum partenaire eTwinning Plus là où les personnes qui ont partagé ou répondu à un message à partir du mot-clé PenPal. اكتبوا لي في الشات شكون là où les personnes. اوكي شكون هم là où les personnes كنت نجم تعمل كابتور وتهبط الكابتور في الميساج في الشات. صحيتك. Très bien. هويم is the winner. نعملوا لك تصفيقه هويم خساره ما نصفقوا عليها هويم. Bravo Huyem, elle a trouvé la réponse. Donc, Anna, bravo Huyem. خليني نشوف ترى نمشيو للفورم بارتنير تبعوا الجماعة. اوكي خليني نشوف نمشيو لهنا كان تبعوا فيا نمشي انا قلت نمشيو لإيتوينينغ بلس لو فورم إيتوينينغ بلس وبعد لهنا باش نكتب انا الريشيرش نتاعي بن بالز وجو كليك خرجوا لي لو ريزولتا. فما كان دو ريزولتا بور لا ريشيرش بن بالز الكلمه لو مو كلي هو بن بالز في الريشيرش سور لو فورم إيتوينينغ بلس لقينا كان زوز دو ميساج. شكون يقول لي قداش فما من فيل دو ديسكسيون في هذاك؟ هاني انا باش نخلي لكم حتى اللي ماهوش عنده كونت ولا اللي ما كونيكتيش يقول لي شنو قداش فما من فيل دو ديسكسيون. دو فيل دو ديسكسيون. باهي شكون اخر؟ هاي عطيونا اون اوتر ريبونس. زيدوا ثبتوا مليح ترى. وقت اللي نقولوا فيل دو ديسكسيون هو الفيل دو ديسكسيون هو لو بروميير كي ا لونسي لو ميساج هو الاولاني اللي بوست الميساج نتاعو. فما ان فيل دو ديسكسيون فيه دو ميساج. هذا الفيل دو ديسكسيون هذايا ريتوه تحته تلقى دو ميساج. تلقى ميساج هذا والميساج هذا داكوغ. دونك قداش فما من فيل دو ديسكسيون؟ قداش من فيل دو ديسكسيون؟ نقول لكم انا قداش فما ان سول فيل دو ديسكسيون اكزاكتومون اللي هو بارتاجيتو روزالبا برونو. باهي دوزيام اكزرسيس تو. Cherchez dans les forums partenaires le message de Rajé Missewi intitulé Technology on Time Travel et répondez-y. وقت اللي تعملوا الريبونس نتاعكم انا باش نشوفها الريبونس. هذه تونسيه هاكا جو مو سوي بيرمي انا باش نخليها اسمها رجاء مساوي. هاني باش نحط لكم انا توا شنو هو اسمها في الشات والمساج نتاعها اسمه تكنولوجي اون ترافل حاجه هكا. تكنولوجي اون تايم ترافل. تكنولوجي اون تايم ترافل. هذا اسم المساج هو لو فيل دو ديسكسيون نتاعها هو تكنولوجي اون تايم ترافل. إيمان تنجم tu actives les micros عايشختي تعطيهم les micros. اوكي.
D'accord, on a encore 2 minutes voilà 3 minutes باش تحطوا les messages نتاعكم وتعطيوني انتوما الكابتور écran تحطوه لي على لهنا في الميساجري في الchat. Voilà, les micros sont activés. Donc, إذا كانك تحب تكتيفي الميكرو نتاعك دونك يكفي أنك تكليكي على الماء وإلا أكتيفي الميكرو نتاعك وتنجم تتفاعل مع هيفاء. معناتها اللي عنده مشكلة ما لقاش كيفاش ولا عنده سؤال ولا حاجة ينجم فيسا يحل الميكرو en attendant معناتها الباقي يلوجوا على l'exercice. أنا تو باش نحط l'écran اللي فيه الكيستيون. Cherchez dans les forums partenaires le message de Rajem Messewi intitulé Technology on Time Travel et répondez-y. Donc, vous pouvez faire votre recherche soit par معناتها تكتبوا مثلا technology مثلا ولا technology on time travel في الريشيرش ولا تكتبوا اسم رجاء مساوي وباش تخرج لكم تو لي ميساج اللي هي بوستاتهم وقتها تفركسوا معناتها على انهم اللي ميساج اللي هي بعثتهم هي باش تنجموا تجاوبوا عليه. فماشي شكون لقاه. خلينا نشوف قداش معنا من بارتيسيبون. باهي تري بيان. بيان سور نحكي على اللي هما عندهم ان كونت اي توينينغ اللي عنده ان كونت نتاع البلاتفورم اي توينينغ لقيتوهاش. باهي نعاونك ابتسام دقيقة. دونك انا لهنا ما نعرفش انت قلت لي عندك انت لي بارامتر نتاعك عندك نتاع اي توينينغ وقتاش دخلت لي توينينغ جاوبني ابتسام. عطاوك اليوزر نيم نتاعك وكل لي مود باس لي بارامتر نتاعك. شكون بعث لك ايميل؟ بعثوا لك ايميل فيهم المعطيات نتاع الدخول ليه ما تنجمش تدخل مالا ابتسام. يلزم كي تدخل الايتوينينغ لازم يبعثوا لك من عند السي ان تي يجيك ميساج يجيك ايميل يبعثوا لك فيه اسم المستخدم وكلمة العبور باش نجم تدخل بهم هذوك من البلاتفورم. ما كانش ما تنجمش تدخل. ما يسالش انت توا تتعلم معنا باش تعرف كيفاش وقت اللي باش تدخل تلقى يعني ما تلقاش صعوبة بالعكس. إذا كان أنتِ عملت انسكريبسيون ابتسام نجموا إحنا نشوفوا لك لي بارامتر نتاعك ونقولوا لهم يبعثوهم لك باش هكاكا فيسا تنجم تطبق. باهي عندنا سناء بعثت لقات رجاء مساوي شكون آخر سي حسين كيف أما رجاء مساوي راهو فما حاجة بريسيز اسمعوني يعيشك يا ابتسام. الحاجة البريسيز أنا قلت لك باش تلقى لي لو ميساج دو رجاء مساوي انتيتولي تكنولوجي اون تايم ترافل. عندها ان ميساج بريسي هي حطته. راح نشوف هذيا مريم برهومي هذه لا ريبونس دو مريم برهومي. دونك انا تكنولوجي اون تايم هذه مريم برهومي جاوبت على شكون جاوبت على رجاء مساوي. داكوغ خليني نشوف ولا انا ظهر لي رجاء هو مش باش يلقى لي هذايا باش يلقى لي تكنولوجي. برافو اوكي
لهنا رجاء مريم هي اللي هبطت الميساج وجاوبت عليها يظهر لي داكوغ انا غلطه في الاسامي حطيت اوكي دونك بارتنرز لا دقيقه بركه لا ريشيرش نتاعي هي تكنولوجي فور اون تايم ترافل شكون يخرج لي في الريشيرش هي رجاء ميساوي جاوبت على جاوبت على مريم في الميساج نتاعها اللي هو اسمه الميساج لو فيل دو ديسكسيون نتاع مريم اسمه تكنولوجي اون تايم ترافل ورجاء ميساوي جاوبت على مريم وقالت لها what is the age scope of pupils involved in the project please Mrs. مريم. So عرفتوا يظهر لي كيفاش تلوجوا على ان بارتنير يعطيكم الصحة مريم برهومي اكزاكتومون دونك انا اللي حاطه في عود نحط مريم برهومي حطيت لكم رجاء ميساوي وهي رجاء ميساوي هي اللي جاوبت على مريم نومبيش حتى رجاء ميساوي عندها ان بروجي على البروجي هذوما لو زوز نلقاهم توانسه حاطين معناتها دي بروجي تنجموا تدخلوا لهم وتحطوا لهم هي لا كونسيني قالوا انا قلت لكم في الكونسيني تلقاوهم وتجاوبوهم على الميساج نتاعهم دونك انا ماذا بيا نشوف كيفاش انتم جاوبتوهم على الميساج نتاعهم يعقوب دوغان به هذا اللي جاوبها هي وبارتنير يظهر لي هي وياها لي كوفونداتور دونك انتم نحب في الاخر بالكل تجاوبوا لهنا من الاخر بالكل تحطوا اون بوبليك اون ريبونس على الميساج بوغ معناتها ساسيوري اللي انتم تعرفوا تجاوبوا على ان ميساج انتم تويك عملتوا اون ريشيرش ملتي كريتير انتم حطيتوا اسم معناتها باغ مو كلي دون لو فورم بارتنير وتوا باش تحطوا اون ريبونس للميساج اللي لقيتوه دونك نستنى انا تحطوا انتم ريبونس واللي يحط الريبونس نتاعو يقول لي دان يحط لي لهنا يكتب لي في الشات دان دي او ان او يعني تم بالعربيه نجم تقول لها انت جو سوي انتريسي مثلا جو فو rejoindre votre projet خليني انا نعمل غفخشير ونتبع الفيل دونك كيف ما تراو هنايا هذا الميساج هبطته هي لو 5 نوفمبر 9 غير 4 متاع الليل باش نخليكم انتم تجاوبوا ونرجع نتفقد الفوروم هذايا شويه اخر او ميم طون كنت نجموا تتبعوني شويه باش نتعداو للي بعدها عملنا احنا توا لي دوز اكزرسيس براتيك نتاعنا في ساعه قعد لنا حاجه في ساعه باش نكملوها هي لا فورماسيون كونتينيو كيفاش باش نعملوا لا فورماسيون كونتينيو احنا حكينا بكري انه الاي توينينغ يخلينا نكونوا معناتها على باج رينا قبيليك في لي ريبونس نتاعكم من الاول بالكل او ديبي انه اي توينينغ يخلينا على باج معناتها في استعمال التكنولوجيات الحديثه ولا لي نوفيل بيداغوجي معناتها البيداغوجيات الحديثه وانا نكونوا ديما متطورين عنا ديما اب تو ديت كل يوم نتعلموا حاجه جديده في اي توينينغ كيفاش باش نتعلم حاجه جديده عنا دي باركور دو فورماسيون اللي هما تلقاوهم هنا فورماسيون كونتينيو دونك تبعوا فيا مليح يظهر لي فورماسيون كونتينيو لهنا في الاخر بالكل اون كليك عليها ونلقاو دو تيب دو فورماسيون لهنا انا باش تلقى دو زيكون مي فورماسيون اللي انا معناتها اللي شاركت فيهم وهذوما توت لي فورماسيون اللي موجودين اوكي توت لي فورماسيون اللي هما سور لا بلاتفورم باهي هذوما اللي شاركت فيهم يعني تعداو وكملوا واللي منه هكا باش يصيروا هما هذوما اللي انا كليكيت عليهم دونك هذوما كملوا ايفينمون انتيريور هكا
وتوا les prochains événements باش نلقاهم لهنا. توا باش تبدا واحده prochainement le 3 décembre يعني غدوه باش يبدا formation en ligne. فما deux types de formation en ligne, de formation continue. فما les formations en ligne وهما هذوما les formations هذوما يقعدوا généralement مده يعني يقعدوا 5 جمعات يمكن هكاك 3 جمعات 5 جمعات. وفما les séminaires en ligne هذا مثلا اللي هو يدوم حسب التقريب en moyenne يدوم ساعة ساعة ونص. دونك هذايا سي ان سيمينار اون ليني كي تكون عندك انت باش تنجم تدخل لي فورماسيون هذوما لازم يكون عندك ادوب كونكت اللي هي تيليشارجيه انت مع زملائي في الحصه اللي فاتت اللي عملوا كي اسيغي معناتها لا سيونس دو فورماسيون المره اللي فاتت يظهر لي مدام جيهان ومدام هيام وراوكم كيفاش vous installer le logiciel Adobe Connect وكيفاش تستعملوه باش تدخلوا des événements en ligne معناتها باش تدخلوا des vidéoconférences. donc انتوما باش تدخلوا un séminaire en ligne والا une formation en ligne يلزم يكون عندك الادوب كونكت. باهي كيفاش انا تو باش نشارك لهنا باغ اكزومبل في لي فورماسيون اون ليني اللي قلنا هما كيف ما دروس اون ليني كيما دي كور اون ليني. كيفاش نشارك؟ نجي نكليكي على التيتر نتاعها اللي هو مثلا هنا اسمه Online Professional Development Workshop for Ambassadors. bon هذا سي مش هو pour les ambassadeurs. شوفوا لهنا مش pour les ambassadeurs. From theory to practice blended learning مثلا blended learning l'apprentissage hybride de la théorie à la pratique. ونكليك عليه هذايا الكور باش يبدا le 7 décembre. type formation en ligne يعني راهي باش تقعد ماهوش سيمينار اون ليني يدوم ساعه بركه ولا ساعه ونص. هذه فورماسيون اون ليني معناتها تقعد اكثر من جمعتين 3 جمعات هكاكا انت والفورماسيون تو ديبون. هو من لو 30 بيريود دانسكريبسيون تبدا من لو 30 معناتها يتحل هذايا باش انت تنجم تو تانسكري من هوني اون سانسكري من لو 30 حتى كشي لو 8 ديسمبر نهار بعد ما يبدا ليفينمون مازلتوا تنجموا تسجلوا. دونك تنجم انت تو تانسكري تكتب لهنا تكليكي على سانسكرير وباش تجاوب على لي كيستيون هذوما ومن بعد هما يبعثوا لك يقولوا لك avez-vous de l'expérience en ce sujet باش نقول انا وي ولا نو. مثلا نقول نو خاطر انا نحب نتعلم ولا انا نعرف اما نزيد نحب نزيد نتعلم dans une certaine mesure. اذا انا عندي فكره مش ما عنديش فكره اما زاد مانيش اللي انا اكسبير دون لا ماتيير ولا نحب نتعلم ولا انا متعلمتها مليح جو ميتريز. دونك نقولوا انا dans une certaine mesure. ولهنا باش تقول لهم انت شنو ما لي موتيف نتاعك معناتها كومون سا فا فوز ايدي كي تتعلم انت الكور هذاك كيفاش باش تطبقوا في قسمك. داكوغ تكتب الميساج نتاعك ومن بعد تو كليك سور انفويي وهما من بعد يبعثوا لك ايميل بور كونفيرمي لا بارتيسيباسيون نتاعك. هذايا فيما يخص الفورماسيون اون لين اللي هو كيما ان كور اون لين قلنا. توا فيما يخص لي سيمينار اون لين اللي هما وقتهم قصير ما يدوموش برشا هاكا لو 14 11 هذا مازالوا جمعتين بريسك ويبدا الوقت اللي تعدى فيه هو من 6 ل 7 ونص وباش تعطيوك لهنا دي زاستوس كيفاش تكون انت بلو هورو. سولا مانتيريس تكتب لنا سولا مانتيريس ومن بعد هما يقولوا لك كيفاش من بعد تجي في الوقت قبل بربع ساعه من نهار في الوقت هذاك مثلا هو في 6 يبدا انت الخمسه غير 6 غير ربع تو تكونيكت وتحل الادوب كونيكت وتكليكي على اللين هذاك باش انت تمشي تلتحق يعني بالتكوين. اذا توا احنا خلطنا لاخر الفورماسيون. دونك اذا كان عندكم دي كيستيون معناتها تفضلوا باش تسالوا اسئله اذا كان فما حاجه مش واضحه نزيدوا نوضحوها. بون انا عملت مانتيمتر تنجم تكليكي عليه هيفا في داكور هنا كيستيون. اوكي ما نعرفش اسكو باش يجيك الكود ولا لا خاطر تحب انت خذ راني جو في اريتي لو بارتاج و فازي ايميل. باهي اوكي
ميرسي. تنجم انت tu arrêtes le partage vas-y زاد صحيح. لا دقيقة يسامحوني. بون أنا حالتها لنا فوالا. دونك كيما تحبوا تدخلوا على menti.com تابيو الكود 95 سامحوني 06 36 8 اللي عنده كيستيون يجم يحطها على معناتها يكتبها واحنا تو نجاوبوها. Sinon, vous pouvez activer vos microphones واللي عنده question concernant الفورماسيون. احنا ديجا وصلنا توا للاخر سي بون كملنا تنجموا تقولوا بريسك سي كملنا. دونك باش نجاوبوا على لي كيستيون نتاعكم ومن بعد عندنا petite évaluation. Donc s'il vous plaît ne pas quitter la réunion على خاطر عندنا un formulaire باش تعمروه. Voilà, donc juste quelques minutes. Merci beaucoup, merci. Donc là, il y a une question. Donc, السلام عليكم برافو. مرحبا. سامحني والله عندي كيستيون يمكن انا دخلت من غير ما نهزي اليوم سامحني وانتوكا. بربي انا حبيت نعرف انا دخلت في بروجي اما عندي مشكله كيفاش ندخل تلامذه ودخلتهم عملت لهم دي مود باس وكل شيء. فكرت باش نعطيهم الكود نتاعي انا الحقيقه سيتي با لوجيك. ودايوغ حتى اللي عملت البروجي قالت لي لا ما تعطيهمش الكود بتاعك. بعثتني ان ليان والليان من باقي ما نجموش يدخلوا عليه ما عرفتش كيفاش نعمل. باش نوريك نبعثوا لها فيديو من اليوتيوب تشوف كيفاش تدخل تلامذة على خاطر نعرفش هو مش لو سوجي نتاع الفورماسيون. انا جوست هذه هي الاشكاله اللي عندي. عرفت عملت بادلت وهما يحطوا عليها كل شيء. وليت انا نعمل دي كابتور ديكرون للبادلت ونبعثها للبارتنير الاخرين معناها في الماتيريال هذيك نتاع البارتنريا. وما عرفتش كيفاش هما بيدهم يدخلوا تلامذه ما قعدوا هما لبرا وين نبعث لهم خدمتهم غادي كمان. يعني انت تحب تلامذتك كيفاش يدخلوا على التوين سبيس نتاع البروجي ولا كيما الاخرين كيما البيرز نتاعهم معناتها. معناتها انت بون هو ماهوش سوجي نتاع البروجي نتاعنا احنا ان شاء الله نتاع الفورماسيون. احنا ان شاء الله عندنا فورماسيون في ديسمبر. دونك اون ميم طون باش نجاوب السؤال متى يكون اللقاء القادم. عندنا فورماسيون جايه ان شاء الله في ديسمبر في الفاكونس باش تكون على توين سبيس لا جيستيون دو توين سبيس. مي انا جوست باش نجاوبك في ساعه. انت مادام مثلا هذا بروجي انت حطيتهم دي ممبر في البروجي هوني عملت لهم انفيتي ممبر وعملت لهم دي مود باس تري بيان. به هوني مثلا باش نشوف انا حد مثلا لنا نعرفش انا بار اكزومبل. من بعد انت شوف يدخلوا هما على اي توينينغ لايف يعملوا باش نوريك اكزومبل ايه صافي صح باش نعمل اكسبورت. جوست هوني باش نحل في شي اكسل باش ناخذ ان نون ديوتيليزاتور نتاع حد من تلامذتي انا في ان بروجي باش انا باش ندخل باسمه هو باش نوريك كيفاه. يعطيك صحه. به مثلا باش ناخذ هذه اسراء. دونك نعمل enable editing. هما كلهم عندهم يوزر نيم. الوغ هذه هكا باش ناخذو. الوغ لنا شنو باش نعمل انا باش نعمل لوج اوت وباش نحط باش يدخلوا هما توا هوني على ايتوينينغ ولا live ولا eTwinning.net. انت باش تعطيهم السيت eTwinning.net. دونك لنا باش يعملوا سو كونيكتي فما نون دوتيليزاتور باش تحطوا والمود باس اللي انت عطيتها لهم. انت عطيتهم عملت لهم مود باس. نعاود نحط اسبيرون يمشي. فوالا دونك انا هوني دخلت باسم اسراء بنيه اليف. من بعد اسراء هذه تو هذه انا اسراء حطيت دخلت على eTwinning.net حطيت سو كونيكتي حطيت اليوزر نيم نتاعي وحطيت الباسورد
الباسورد اللي عطاتها لي مدام. ومن بعد هوني سي بون دخلت، بعد يدخلوا على توين سبيس، تكليكي على اسمها وفما توين سبيس لنا. بان فوالا هي في البروجي، تدخل وتمشي للباج. اي انا جربت هذه ما حلتش، ما حبتش تحل. لا مالا انت عامله مود باس غلط بالك شيء. جربتها ولا ايمان يظهر لي زاد البارتنير نتاعها ماهيش حاطط لها تيتشر ادمنستريتور باش تزيد تلمذتها، نجم هكا كون؟ لا قالت زدت انا، قالت لا اجوتي معناتها لي زيليف كاينه كانت اي زادت لي زيليف دي ممبر معناتها زدتهم في ممبر. باهي هذه مادام احنا اني وريتك انا توا كيفاه. جوست انت تنجم تعاود وحدك تدخل على etwinning.net وتعاود تحط اليوزر نيم تاع حد من تلامذتك والباسورد اللي انت عطيتها لهم وتجرب وتلقى روحك دخلت. سي سور اذا كانك غلطت ما تاخديتش. شوف كي نقول يوزر نيم هوني كي تكسبورت معناتها يوزر نيم تلقاه بالبوان مش البيوبل نيم. كي تعمل اكسبورت للفيشي اكسل. بون هوني سبقت الاحداث انا شويه، عندنا فورماسيون عليها هذه مدام ان شاء الله في الفاكونس. مي انا عطيتك لمحه فوالا. ولا تنجم تعاود فو بوزي فوتر كيستيون مدام، ما نعرفش شكون مدام، تسال سؤالك في الجروب دي زيتوينور تنجاوبوك غاديك. اوكي معناتها حتى كان مش احنا فما لازم باش تكون باش يجاوبك يبعث لك فيديو ولا حاجه. اوكي يعطيكم الصحه. شكرا. يعيش. Est-ce que le travail dans un projet e-twinning se fait en classe ou en club كيما تحب انت؟ معناتها انت شنو الماتير اللي تقريها وانت والكوريكولوم نتاعك انت والوقت نتاعك. donc quand vous voulez. Merci pour la formation et je veux bien avoir un compte كيما قالت زميلتي هيفا. donc اذا كانك انت عملت انسكريبسيون sur e-twinning donc باش يجيك من سي ان تي او، من مكتب المتابعه في سي ان تي او لي بارامتر داكسي. هذه ديجا صارت عليها فورماسيون قبل على الايتوينينغ و معناتها على الايتوينينغ الاول فورماسيون مع سفرائنا الاخرين. احنا باش نحطوا لكم توا الرابط نتاع لو جروب نتاع لي زيتوينور باش هكاك حتى كان الجدد اللي ما همش انسكري سور ايتوينينغ ينجموا يحطوا ان ميساج ويقولوا يعني اللي هما مازالوا هما نوفيلمون انسكري وما حصلوش على. ما نعرفش اسكو فماشي دي كيستيون اخرين كيف تجم احنا نزيدوا ممكن ياسر معناتها درج اخر على خاطر احنا وصلنا لاخر الفورماسيون. يقعد لنا الرابط نتاع الايفالواسيون ولا هي فتجم تبارطاجيه سي سي بوسيبل. هذايا بارطاجيتو ديجا في الشات بكري شويه. دونك ماذا بينا قبل ما نكملوا الفورماسيون جاوبونا على الفورمولير. en même temps اذا عندكم كيستيون بوغ معناتها ماكس 5 مينوت خاطر لازمنا نحترموا الوقت نتاع الفورماسيون، نعرفوا كل واحد والالتزامات نتاعو. اللي عنده كيستيون يجي يكتب الميكرو نتاعو والا يحطها في كيستيون. وي هيفا جوست حبيت نقول لهم يعطيهم الصحه على الانتراكسيون اللي عملوها وان شاء الله تكون الحصه معناتها افادتهم. واذا كان عندهم دي كيستيون بيان سور هنا مازلنا معاهم. ils peuvent poser toujours leurs questions. فوالا وكيما قلنا لكم ان شاء الله الفورماسيون جايه باش تكون في الفاكونس في دوبا تبدا الفاكونس جو بونس لو 25 ديسمبر لو 25 ou bien le 26 ديسمبر. الو عسلامة مدام. اي مرحبا. عسلامة مرحبا بربي. احنا خاطر نقرا ولا وقريوا حسابنا احنا عايشك نخدموا خاطر اذا بيه معنا التوقيت يكون بعد الخدمه كان سي بوسيبل. ملاحظة في محلها مدام. أما يعني هذوما الحصص مسجلين احنا باش نهبطوا لكم الرابط نتاع الفيديو نتاعهم التسجيل. وإذا كان فما أي حاجة معناتها نجموا تسألوا نجموا نجاوبوكم على خاطر تبارك الله معناتها فما برشا نوفو ايتوينور وفما ضغط نتاع فورماسيونات كي باش يتعاملوا كلهم في آخر الوقت مثلا في الويكاند مثلا باش يوليو برشا فورماسيونات ما عادش باش تلقى انت تعرف روحك وين باش تمشي فين باش تدخل. دونك حبذنا انه يكونوا مفرقين شويه ا ريزون دو فورماسيون بار سيمين. لا نقصد مثلا اذا كان ديما بعد الخمسه يكون خير.
مش قبل الخمسة. واللي يدخل من بعد به ناخذوا الملاحظة بعين الاعتبار. ميسالش شيء صح، أنا نسيت نجري من الليسي وشيء مخلط على شيء. ميسالش ناخذوها بعين الاعتبار. يعطيكم الصحة يا لاله ويبارك فيك. يعيشك. احنا والله مادام حبينا نعملوها في الويكاند، اما وتات كل مره عندنا خدمه نخدموها معناتها مع السي ان تي في الويكاند، دونك ما نجمناش. وكل مره زاد زملائنا ياخذوا معناتها وقت في الويكاند، دونك كما قالت زميلتي هيفا ما نجموش نعملوا دو فورماسيون في نفس الوقت وراء بعضهم. فوالا دونك حسب زاد الديسبونيبيليتي نتاعي ونتاع هيفا عملنا نهار الاربعاء مع الاربعاء نتاع العشيه. مي كما قالت لكم هيفا باش نبعثوا لكم التسجيل، وان شاء الله زاد هذوما معناتها لي زي بي سي كومون رجواندر ان بروجي تونيك باش يتعاودوا، راهو التيم هذا باش يتعاود مع السفراء الاخرين. معناتها ديجا هو تعمل قبل وعودناه احنا، وباش يتعاود يتخدم مع السفراء الاخرين كيما لا جيستيون دو توين سبيس تخدمت قبل مع سفراء هيام وجيهان دمرجي. زاد احنا زاد باش نعاودوها في الفاكونس. اما اوكي ان شاء الله توا نحطوا ديما بعد الستة، مش حتى بعد الخمسة، بعد الستة. اما الله غالب وسط الجمعة بالحق ما نجموش راهو بعد الستة خاطر نخدموا صباح وعشية، دونك اون بو با جيري انفورماسيون في الليل من بعد. دونك ديما نجموا كان في الويكاند كيما قلنا لكم، ديما ويتيونا لي ويكاند الاخرين عندنا دي فورماسيون اخرين وزملائنا زاد عندهم دي فورماسيون. ايمان ماذا بيا نزيد نذكرهم انه لي الفورمولير ديفالواسيون اذا كان ما عندهمش لو ليان نعطيهم لو ليان. جوسك لا احنا اوني قداش من بارتيسيبون عندنا؟ خلينا نشوف، مازالوا عندنا 17 بارتيسيبون وجي او كو 4 ريبونس. يا هل ترى معناتها نعاود نبارطاجي لو ليان مره اخرى باش يجاوبوا على الاسئله، لانه مهم ياسر انه تجاوبوا لنا على الاسئله باش هكاك نجموا نقدموا معاكم في لي فورماسيون ونصلحوا شنو النقائص اللي عندنا ونحسنوا انتم في لي فورماسيون اللي تتلقاوهم معنا. دونك باش تاخذ من وقتكم جوست 2 minutes. دونك هويم فارسي جاوبت، سي سفيان جاوب، امال العوني جاوبت. هذوما 3 برك وانا il m'affiche 4. Les dernières réponses, ralignées, je réactive. ما نعرفش اسكو فما صعوبة في باش تستعملوا الفورمز، يعني ما يتحلش والا فما مشكلة؟ 5 réponses 5 réponses c'est bien. هاي مدام ابتسام يعطيها الصحة جاوبت. ابتسام كايني نعرف الاسم، ابتسام ما عملناش مع بعضنا فورماسيون قبل؟ بون هذايا حضرت سلايد وما مثالش الوقت ما يكفيش، مثالش يكفي الديسكسيون هذيا. بون نحط البارتاج ديكرون هيفا ولا سي بون؟ اي حط. يعطيكم الصحة. 6 7 réponses c'est bien. البقية يعيشكم يفضلكم. Merci à vous Amel, merci à vous ابتسام، يعطيكم الصحة. Oui merci Zeda. بون نجاح وسلاتي. مدام أحلام يعطيك الصحة، أنت زادة. ميرسي مدام أحلام. ميرسي الناس الكل.
دونك عندكم لو ليان تلقاوه ديما عندكم في الديسكسيون. يظهر لي وصلنا لاخر اللقاء نتاعنا. ايمان يظهر لي تنجم تحط تو اريت لونجيسترومون اذا كان مازلت تسجل. Oui, bien sûr. Voilà. دونك يقعد عندكم لو ليان